الحقيقة كل الناس بتتكلم على أهمية الجمعية العمومية، أهمية تواجد الجمعية العمومية بشكل كبير. كابتن ربيع ياسين برضو اتكلم عن الفكرة دي وقال إنه الرهان دايما كسبان على أعضاء النادي الأهلي بشكل كبير. أيمن، عايز أرجع لك تاني في فكرة التحديات. احنا كنا بنتكلم على اللي جاي بالنسبة للنادي الأهلي، وأنا سألتك على أبرز التحديات دي. كنت بتتكلم معايا على أول حاجة العملة الصعبة، وإن مش بس لما بيتم الاستعانة بمدير فني بيكون هو لوحده، لا بيبقى معاه جهاز معاون، فده أكيد بيصعب المهمه اكتر كمان. بالظبط. وكمان يعني الناس اللي متابعه هتلاقي ان مش بس كره القدم، زي ما قلنا في العاب الصالات، حتى في العاب فرديه ساعات بنلاقي فيها ان فيها متخصصين اجانب، فده طبعا جزء مهم جدا بالاضافه للسفريات. النادي الاهلي النهارده على صعيد كره القدم في كل رحلاته الخارجيه بنتكلم في توفير طائرات خاصه، توفير افضل الامور، الفنادق، الاقامه، الانتقالات للفريق عشان الراحه بتاعته. نفس الامر في جميع الالعاب. طبعا الحاجه الثانيه زي ما بنقول هي تعظيم الايرادات، وان انت تلاقي سبل اخرى للايرادات بخلاف فكره العضويات او الفروع. يعني دي طبعا حاجه مهمه. وان سمعنا طبعا الكابتن محمود الخطيب وهو بيتكلم على ان ازاي النادي الاهلي عايز ينتشر اكتر في المحافظات ويبقى ليه فرع في كل محافظه، ودي طبعا بالتاكيد حاجه مهمه. لكن بجانب ده ازاي نستغل براند النادي الاهلي واسم النادي الاهلي في ان احنا لا ندخل ايرادات اخرى، زي ما بنشوف مثلا في كاس اهو رايحين بطوله السوبر المصري في الامارات. لسه من ساعات او من كام يوم شفنا ان في راعي جديد موجود للبطوله دي، فالنهارده ده امر مهم جدا. الحاجه الثالثه الفكره اللي اتكلم عليها الباشمهندس ياسين منصور في حواره او في حواراته الاخيره على فكره ان النادي الاهلي اصلا هو شايف انه مش بس تواجده في افريقيا او الشرق الاوسط ده مهم، لا ده النادي الاهلي اسمه يخليه ان هو ينافس كمان اسامي وانديه اوروبيه، وده طبعا شفناه من خلال بدايته لما طبعا يا ايمن احنا شايفين دلوقتي امامنا على الشاشه واحنا بنتكلم مدخل الخيمه الخاصه بالانتخابات، وشايفين زي ما انا قلت من شويه ان احنا هنشوف اعضاء سابقين في مجلس الاداره موجودين عشان يدعموا المجلس الجديد اللي المفروض ان هو يقود النادي الاهلي خلال الفتره اللي جايه. وامامنا هو طبعا محمد سراج اللي مش هيكون موجود، ويعني تم الاتفاق او التنسيق ما بينه وما بين كابتن محمود الخطيب ان هو ما يكونش موجود في الانتخابات دي يعني، وما يستمرش في عضويه مجلس الاداره، ولكن شايفينه ابن النادي الاهلي المخلص موجود علشان يدعم طبعا مجلس اداره جديد. يعني ما منعش فكره وجوده قبل كده ان هو موجود اهو. احنا شايفين على فكره كابتن سيد عبد الحفيظ كمان، المهندس خالد مرتجي المرشح على امانه الصندوق، وشايفين حازم هلال مرشح فوق السن. يعني شايفين عدد من طبعا القائمه الخاصه بكابتن محمود الخطيب. محمد الجرحي ايضا متواجد، وسراج يعني اللي انا عارفاه ان هو بتجمعه كمان الحقيقه يعني صله صداقه بكل المجلس اللي موجود دلوقتي، فهو قرر ان هو يكون موجود عشان يدعمهم خلال الفتره اللي جايه. ودي حاجه برضو بتدل على قد ايه ان النادي الاهلي عظيم وكبير جدا، مش بس شعارات ولكن بكل الدلائل اللي احنا شايفينها قدامنا دي. بالظبط كده. فلو بنتكلم على فكره البراند العالمي يا مريم، ان دي كانت بدايتها فكره الاكثر تتويجا لو تفتكر يا عمر في 2015، الفكره بتاعت ان النادي الاهلي ازاي العالم كله اتكلم على ان في نادي خد لقب الاكثر نجاحا في العالم بالمقاييس اللي اتحطت في اوروبا، والبراند اللي استغله ميلان لسنوات طويله بعد القصه بتاعت نادي القرن العالمي لما خدها ريال مدريد، وازاي ميلان اشتغل على براند اخر اسمه النادي الاكثر نجاحا في العالم. فلما النادي الاهلي جه سنه 2015 وخد بطوله اللي هي عدت الميلان وقتها البطوله رقم 19 وعدى ميلان، ازاي وقتها استفدنا من السوبر الافريقي بالظبط، الصفاقسي التونسي بالظبط كده 3-2 على ما اتذكر عمرو جمال المباراه دي. خدنا اللقب ده، ومن وقتها النادي الاهلي يعني كان بيسوق بفكر مختلف ان احنا النادي الاكثر تتويجا في العالم. فالنهارده احنا عايزين نرجع كمان للامر ده، فازاي احنا نواكب الامور دي، خصوصا ان اي استطلاعات او اي زي ما بنقول كده الشركات اللي بتتعلق ب ان هي بتقيس الشعبيه او بتقيس المتابعين، دايما هتلاقي النادي الاهلي هو النادي رقم 1 أو 2 خارج اوروبا في عدد المتابعين ليه على السوشيال ميديا او عدد المتابعين ليه في العالم ده بسبب شعبيته. هنيجي للجزء الاخير وده مهم، وده خارج كره القدم. النهارده في الميزانيه بتاعت النادي الاهلي هتلاقي كان الكابتن خالد المهندس خالد مرتجي وهو بيتكلم ان احنا مثلا في حوالي 500 مليون جنيه مصروفات تخص الالعاب الاخرى او النشاط الرياضي، ودي
جزء طبعا بنتكلم انه عبء على خزينه النادي الاهلي، لان الالعاب دي ما بتجيبش ارباح للنادي، خصوصا ان كمان الجماهير بتطلع للمنافسات. احنا شفنا الجمهور بقى كمان بيهتم بفكره لا ده احنا مش بس التنافس في مستوى الرجال، لا ده كمان بطولات السيدات بقى ليها متابعات، وبقى ليها ان لا ازاي النادي الاهلي ممكن ما يكسبش دوري السيدات مثلا في كره اليد او السله او الطايره او الالعاب المختلفه دي او كره القدم بالظبط كده دلوقتي كمان. فكل الالعاب دي بيتصرف عليها ملايين الجنيهات ولكن ما بتجيبش ارباح. طب النهارده ازاي انت تدخل ايرادات تخص الالعاب دي عشان تقلل المصاريف وما يبقاش عندك مشكله ان انت تيجي في وقت تقول طب انا مش هقدر اشارك في البطوله العالميه دي او مش هقدر اشارك في البطوله العربيه دي لتقليل النفقات لان هي مش بتجيب ارباح. فالنهارده ده جزء مهم جدا ان ازاي بعد ما فصلنا شركه الكوره وشركه الكوره ابتدت تشتغل ان هي يبقى ليها ميزانيه خاصه عشان تقلل العبء على خزينه النادي الاهلي بشكل عام. فازاي النهارده نقدر نعمل نقله تخص النشاط الرياضي وتحديدا العاب الصالات اللي بقت منتشره وبتبث عبر القنوات، ان ازاي تجيب بعض الارباح او بعض الاموال اللي هي تساهم على الاقل ان هي تقلل التكاليف دي. فكل دي طبعا تحديات مهمه نتمنى ان المجلس اللي جاي خلال الاربع سنوات يقدر ان هو يوفي بيها وينجح عشان خاطر الاستمراريه اللي جمهور النادي الاهلي دايما بيطالب بيها. طيب